Parce que الزلابيه تاعي مخلوف في هنا في بن ويدي في ولاية الطارف. عندنا زلابيه الشعير وتاع العظام وتاع الكاوكاو وتاع الصباع وتاع البلح. وراه واش نقول لك، رانا في مناولة، الاسعار راهي منخفضة جدا. واش نقول لك، وراه الزبون واش نقول لك راه مطلوب، يطالب فيها يعني بكثرة، والحمد لله. يعني واش نقول لك، هذا من التوفيق ما عند الله. واش نقول لك، الانسان اللي يجي يدي في الزلابيه يقول لي بارك الله فيك. ما كانش اللي كيما نقولوا اللي يقول ما عجبتنيش وما ينقضها، كيما نقولوا مش مليحة. اللي يجي يعاود يرجع، والحمد لله يا رب. انواع عندنا تاع الصباع وعندنا تاع الشعير وعندنا تاع العظام وعندنا تاع كاوكاو وعندنا البلح وعندنا المقروط. الزلابية هذه درك مدة 3 سنين وندي فيها يومي يومي. عجبتني سواء يعني الحقيقة يومي، درك عندنا 13 يوم ندي فيها يومي. الله يبارك، ما شاء الله. يا كلش فرد اليوم، لحقنا retard شوية. الله الله الله، وش هذا خويا؟ يا ربي يبارك. Mais vraiment سلعه، mais vraiment سلعه، ما شاء الله.